هل علاج الأبهر بطق الأبهر؟ لا. طيب هل في شيء اسمه أبهر أصلا؟ أيوة فيه، بس ما له علاقة في المشكلة العضلية اللي في لوح الكتف والعمود الفقري. الاسم الصح نقاط الزناد أو ما تسمى بالتريجر بوينت بالإنجليزي. ممكن هذه النقاط الزناد أو العقد العضلية اللي تتكون بشكل خاطئ. الآن بوريكم فيديو تشوفون فيه كيف نقاط الزناد تتكون أو كيف تتكون العقد العضلية داخل الألياف في العضلات. نقاط الزناد هي نقاط مزعجة جدا، وعادة ما تكون نتيجة الشد في الأنسجة العضلية زي ما هو موضح أمامكم. بتكون مؤلمة عند الضغط جدا، وتسبب ألم ممتد إلى مكان آخر عند الضغط عليها. نقاط الزناد ممكن إحساس بها بالإصبع، وفي الغالب تكون سطحية. لما نتعمق في الداخل ونشوف النسيج العضلي من الداخل، نشوف إنه داخل العضلات ألياف عضلية متصلة ومتناغمة. أحيانا هذه العقد اللي فيها تتحفز أكثر من اللازم وتستمر في الانقباض، وهذا يسبب عرض في النسيج العضلي، وفي نفس الوقت قصر في النسيج العضلي وتمدد النسيج زي ما هو موضح أمامكم الآن. وزي ما انتم شايفين أمامكم الآن اتكونت أكثر من عقدة عضلية بجانب بعض، مما يسبب أو يزيد من الألم في هذه المنطقة. يقل تدفق الدم في هذه المنطقة، والنسيج العضلي ينقص فيه الأكسجين، وتزيد كمان المواد الضارة في هذه المنطقة. فضروري أننا نسوي لها التمارين العلاجية والعلاج الطبيعي. الأسباب تكون مثلا بسبب تقوس الظهر، بضعف العضلات، بأنك شلت مثلا حاجة معينة مثلا لفترة طويلة، وبعدها شعرت بألم بين لوح الكتف والعمود الفقري واستمر معاك وما سويت له أي تمارين أو أي إطالات في نفس الوقت أو بعدها بأيام، يستمر ويصاحبك ممكن الألم ويستمر معك لسنين أو لشهور. الألم ممكن يكون منتشر، يعني مثلا نقطة الزناد أو العقد العضلية تكون في لوح الكتف، وإذا ضغطناها ممكن تسبب صداع أو ممكن تسبب أيضا بدوخة. يتدخل العلاج الطبيعي في فك العقد العضلية بثلاثة أشياء: التلج في البداية، وفي النهاية قبل التمارين، وبعد التمارين مثلا لمدة 10 دقائق. أيضا نستخدم مثلا كرة أو أي كرة، مو شرط نفس هذه الكرة، حتى نفك فيها العقد العضلية أو ندلك المنطقة. وأنا ما أفضل أبدا التدليك العلاجي إلا تحت إشراف مختص، لأنه هو يعرف قد إيش يضغط ومتى يضغط وفي أي اتجاه. لكن ممكن إحنا في البيت نستخدم أي كورة مثلا زي ما وضحت لكم، نحطها بين لوح الكتف والعمود الفقري وبإذن الله تفيد. وأيضا التمارين العلاجية إطالة وتقوية للعضلات اللي في لوح الكتف. نصيحتي لكم أو كلمة يعني من محب لكم: لا تخلي أي أحد يطق لك الأبهر، لأنه ما في شيء يأكد أنه طق الأبهر هو علاج الأبهر. لو ناخذها كذا بعقلانية أكثر، العضلة ما تطق أبدا، اللي يطق دائما العظم أو المفاصل العظمية هي اللي تطق. فالصوت هذا ناتج عن طق للفقرات، أو نفس الشخص اللي يخبطك مثلا أو اللي يطق رجلك. يعني أنا اللي شفته صراحة مناظر تعتبر لو أحد سواها من الطب أو من العلاج الطبيعي يعني ممكن ينطرد من المهنة أو ممكن ينفصل من المهنة إذا سوى زي كذا مع مريض، إنه يحط رجله مثلا ويطقها مثلا له أو شيء صراحة أنا مصدوم منه إلينا اليوم ومستمر المشكلة. هذا الشيء وشايع عندنا في السعودية كثير مرة كثير. نصيحة أخيرة: اللي يطق عظم لا تخلي أحد يطق لك الأبهر، ممكن يطق ضلع عندك وينكسر وتسبب في مشاكل ثانية. خذ النصيحة من شخص مختص وابعد عن أي شخص يقول لك أنا طق لك الأبهر. نبدأ أول تمرين لحل مشكلة العقد العضلية في لوح الكتف. ممكن نطبق هذا التمرين وإحنا على الأرض منسدحين أو وإحنا جالسين زي ما هو موضح أمامكم. الآن وإحنا جالسين على الركب ممكن نطبق التمرين ويكون هناك في مرونة أكثر للوح الكتف. في هذا التمرين نحاول أن نقرب ألواح الكتف لبعض ونبعدها. أما في هذا التمرين ممكن نطلع نثبت ثانيتين ونرتاح. كل التمارين اللي صورت لكم إياها نكررها 3 جلسات، وكل جلسة نكرر التمرين من 6 إلى 8 مرات. في هذا التمرين في المقاومة أفضل. أما هذا التمرين يعطي مرونة أكثر للوح الكتف، ممكن نكرر التمرين 3 جلسات 10 تكرارات لكل جلسة. أيضا هنا التمرين موضح أمامكم، شاهدوا كيف التقوس في الظهر، نحاول نروح قد ما نقدر للأمام.
ممكن نستخدم أيضا كرة نحطها في المنطقة اللي فيها العقد العضلية، ونبدأ نحرك الظهر للأعلى وللأسفل. زي ما انتم شايفين الآن في اليسار في فيديو توضيحي لكيفية عمل الكرة وتأثيرها على العقد العضلية. موقع الكرة بين لوح الكتف والعمود الفقري. التمارين ممكن نطبقها بشكل يومي، وانشر المقطع ممكن غيرك يستفيد.